والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عملنا الفيديو هذايا كالعادة الجماهير نادي غضب بنزرتي 100%. مي نعرفوا الأحداث اللي قاعدة تصير في الوقت هذايا مالوريزمون باش تشاف معناها دو بارتو، والحكايات والحاجات اللي وصلتني اليوم كنت مضطر باش نعمل فيديو هذايا. لاني باش نتبجح ولاني باش نعطي صورة باهية لروحي، وكما قلت راني أي حاجة نعملها في مصلحة النادي ولا سي بي ووقت يكون الضرورة. بالنسبه للعباد اللي ما تعرفش علاش نعملوا الفيديو هذايا، احنا ملي بدينا في نادي غضب بنزرتي كهيئه ديما ما عملناش كيما تعمل العباد من كل بلاتو لبلاتو من راديو لراديو. ملي بدينا في سي بي كان تسالوا علينا تلقاونا معناها يا نعملوا فيديو نهبطوها على السيت نتاعنا اوفيسيال ولا على الباج اذا كان فما معلومه باش تخرج، والا ناطق الرسمي كيف معناها نعملوا لا ميم شوز، والا كان فما اوبير ديكا فما معلومه ولا فما حاجه لازم تظهر للراي العام الكل نظهروا في راديو واحد اللي هو مره نعطيو لانفورماسيون لموزايك فام، والا جينيرال مول شمس فام واحده منهم نعطيو انفورماسيون ونخليوها تدور وكا. فماش علاش باش نقعدوا نمشيو من بلاصه لبلاصه ونقولوا معناها ونبداو نعاودوا في نفس الكلام. وكي تتصرف الجمعيات الاوروبيه خذينا عليهم والحمد لله معناها الطريقه هذه ناجحه. ملي شدينا الجمعيه لليوم دي فوا ناخذوا خاطر نمشيو مريضه كل مره في كل بلاتو. اليوم عندي 3 سنين فما دي بلاتو يمكن زدت مشيت لهم، اما جينيرالمون كل بلاتو مشيت له مريره اون فادير في السيزون. والكلام هذا قلته لخونا سي بن خليل، قلت له جمعيه تبارك الله معناها عمرها 99 سنه ما تعملوا كيكا ما تجيش باش كل مره تنقز من البلاتو للبلاتو، راهو عيب في حق الجمعيه نتاعك. معناها نصيحه اللي في سبيل الله وكمسؤولين في بعضنا نجم ننصحك. هذا قلت له بعد اللي بعد ما تلقينا في حنا بال وتنجيم بعد الاحداث. يا اخي خونا من غدوه صباح قام مشى القهوه، قعد في قهوه حط قدامه سي بارناس ولا شنو ويحكي معاه، وعمل فيديو باش يحكي فيه على هذا الكل باش يحضروا البرنامج كامل مع سي صاحبي بكا. اللي نشوفوا عيب مره اخرى انه سيد هذا قاعد يخدم معناها بجماهير نادي عريق، واللي ما قلت فيه حتى كلمه عيب. وما تجيش معناها بجي تعمل فيديو عندي الحمد لله يا ربي معناها عندي 3 بيروات بتاع لاجونس ايموبيليير وبتاع السوق اللي تعرفوا الناس الكل، والا هذا معناها والا في اللوكال جينيرالمون اقل واحد سما معناها باش ما نبجحش على العباد اللي هو هذا عادي في داري نجي، والا في اللوكال اللي توا طاحت مالوريزمون. دونك ان شاء الله باش نبنيو لوكال جديده ما ديما ما نجمش اليوم نعمل فيه الفيديو هذا. اول حاجه نحب نقول جماهير نادي بنزرتي اللي فما كعبات احنا نقبلوا النقد نتاعهم وكل شيء، اللي يقولوا عبد السلام سي دي فوا ما كاروش يدخل في مشاكل ولا واحد. ديما نقول لهم اللي في الكوره ما فماش حبيب، راهو نهار اللي باش تلعب ماتش ما عادش تلقى حتى حد حبيب معاك، راهو اللي يلزم باش تتكيه المهم في مصلحه الجماهير. باش نجيو على الحكايه الاخرانيه اللي هي حكايه السوبر، ويقولوا نحكي ديما على جماهير النادي كيفاش وعلاش وما كاركش. اليوم نجم نكون انا حاج كلوف اذا كان عندنا هيستوريك معناها خايب مع النادي الافريقي بعد عام 92 بعد الارتيكل 22 كذا، نجم نكون وقت اللي خسروا معناها مع مازامبي راني هبطت حاجه حتى بتفاد ليك، لا على خاطر نحترم روحي ونحترم الفريق وما عندي حتى شيء، ونعرف اللي في الكره عادي حتى لا قدر الله السي بي غدوه تنجم تخسر 8. دونك ما تنجمش قالت عزيزتي معناها اللوم بعد القضاء بدعه والا ما تعظمش لا تتبلي. دونك ما تعرفش روحك ما فما حتى واحد ينجم يحكي كيك. دونك هذا وقتها بالحق ساعه نجم نكون حاجه كلوف. والا حاجه اخرى اذا كان انا تكلمت في النادي الافريقي قبل ما يخرج سي وديع الجزائري في الحد الرياضي ويقول انه نادي غضب بنزرتي نجم يكون طرف في السوبر، دونك وقتها انا بعدها هي هبطت معناها في الباج اوفيسيال حاجه فيما يخص الموضوع هذا، لانه وليت معناها كونسيرني بالموضوع. وبما اني رئيس جمعيه واللي نحبها ونموت عليها وما يشغلوها مش كيما برشا عباد، اي حاجه ذا ينجم يكون تيتر. وفما عداله السماء انه معناها يجعل ساعه ساعه المولى سبحانه وتعالى سبب باهي باش يرجع لك حقك، على خاطر النادي الافريقي سرقنا معناها في العديد من المرات. ونحكيو اذا كان جيت نحب نعمل مشاكل مع جماهير النادي الافريقي راني عملتها مالي. اليوم انا طرف كيفاش نعمل؟ بديت بعد ما قال سي وديع انه راهو نادي غضب بنزرتي ينجم يكون طرف، جيت بديت نسال اسكو الافريقي باش تشارك ولا اذا كان فما امكانيه باش ندز انهم باش يقولوا ليه نعملها. كيف سالت سمعت انه فما جزء كبير من الهيئه باش يوافق، وعلى اثر الفيديو اللي ريتوه قبل على سي بن خليل هذا اللي يحكي على الشرف الافريقي هذاك كان موقفه الرسمي مع الهيئه نتاعو ويلزمنا نشاركوا كذا. وفما بعض الاطراف من الهيئه ما كانتش موافقه. وكيف الجمهور كيفاش انا نجم نعمل باش هو ما يشاركوش باش نجم انا نكون طرف؟ هبط قلت راهو المعلومه اللي وصلتني انه
النادي الافريقي باش تقدم طلب باش ينحيوا لو دو جوج يبدلوه ويرضاو بالحكم الرئيسي. وانا على معرفتي معناها السواديه ونعرفوا انسان مش كيما تحكي عليه العباد بالحق معناها، وما عندي حتى شيء وذي ديما نقول الحقيقه، وننصحكم كتوانسه اكثر واحد تراو ضده العباد تبعوه، على خاطر في تونس هي اللي معوجه اغلبيه الشعب التونسي تحب ولا تكره، هو اللي معوج مش العكس العبد اللي تراو ضده برشا عباد. دونك متاكد من سيادي انه باش يوافق، لانه لا هو الديكتاتور اللي يحكيوا عليه ولا هو درا شنو ولا درا شنو، باش يقول لا انا باش نطيح شويه والنادي الافريقي يطيح شويه، وسي انسان معناها متعادل مع روحه ومتخلق وكذا باش يوافق. انا قلت كيفاش نجم ندز باش النادي الافريقي ما يشاركش. جيت هبطت حاجه قلت راهم بايتين يحاولوا ودرا شنو سيتي، وقلت على الهيئه مش على الجمهور ومش على النادي الافريقي، قلت راهو هيئه النادي الافريقي بايته تحاول باش يلعبوا الواحد باش ينحيوا لي جوج وكذا، وسيتي اون معناها اون ايدي ريوز معناها انتيليجونس تحب ولا تكره باش نطيحهم في الفخ، باش جمهورهم يدور عليهم يقول لهم كيفاش بايتين تحاولوا، وباش ندخل شويه بلبه بما انهم زاد 24 ساعه ولا 48 ساعه باش هما يوافقوا باش يتبعوا الصفحه نتاع حسام سعيداني بما انهم عندهم ما يعملوا. والحمد لله اللي قال لي معناها خممته في مخي صار، مع اني معناها بالصدفه عندي طرف من الترجي الرياضي التونسي زدت كلمته باش نشحوا العمليه معناها باش ما نكذبش، واللي هو موش له طرف الهيئه مدير لحد شيء من الفيراج، بما اني ديما نقولها ولد فيراج، مانيش باش نقول الحلاق ولا بشكوته ولا البناس على خاطرهم اصحابي واخواتي وبت في ديارهم وباتوا في داري، مانيش باش نقول لكم شكون، اما هو زاد اتصل بسي بن خليل وقال له راهو ماناش نشاركوا احنا كترجي، وراهو اذا كان ما تشاركش النادي الافريقي رانا ماناش نشاركوا فيها الكوب هذه، باش زادوا هما طمنوا منشيره اخرى وقالوا هاي حتى الترجي، وهو اللي مشى قال الهيئه قال لهم راهو حتى الترجي ماهيش باش تشارك وكذا، ولا بروف انه الترجي قدمت في اخر وقت باش هما زادوا تقنعوا معناها يستناو ل 12 يا اخي، يقول لك الترجي كان جات باش تقدم راهي قدمت ل 10 ولا ل 12 يا اخي باش تقدم ل5، كي زادوا تاكدوا هما ولاو معناها نعاودها طاحوا في الفخ وطلعوا ما همش في مستوى النادي الافريقي، وانما يكونوا معناها انتيليجون وراهم شاركوا كل شيء ماشي مشكلتي. مي بالنسبه لي انا قال الراجل بلغه كره عملت بهم لين دو، عملنا بهم لين دو انا وشخص اخر باش طاحوا في الفخ وباش ما يشاركوش، واني كانت عندي معلومه بان النجم الساحلي ماهيش باش تشارك، دونك نجحت في عمليتي كرئيس باش حطيت جمعيتي في الفينال، وهذا مش مزيه لانه اللي يعرف لي سيركونستانس شنو صار في الدومي فينال مع سوء الحظ اللي وقتها جانا تسرق منا الفينال تاع مناول ومتاع ود تاع مناول ومتاع الارتيكل 22 ومتاع عام 90، اذا كان نجم نعمل حاجه باللي كانوا يعملوا لنا فيها يا جماهير نادي المزرتي راني باش نعملها ومانيش باش نحسب، دونك لاني حاجه كلوف لاني حاجه شيء نخاف في مصلحه جمعيتي، ومن بعد البقيه على الجوهرات والاطار الفني، وان شاء الله يا ربي اللي فيه الخير ربي يسهل فيه. من بعد هذا الكل جاني تليفون من عند سي شاكر اللي هو معناها المقدم تاع برنامج المكشوف، واللي كلمني عام ناول، وعلى عكس برشا عباد وين يكلموهم وهم مازال ما كلموش تلقاه قدام البرنامج، قلت له ليه؟ كلمني سي شاكر قال لي عبسي راك عام ناول، قلت لي ليه وكذا واليوم نحبك تجي حتى سوايع وكذا، قلت له كيف ما حتى مشكل، قاعد ما نحكي لكم وفما ربي كان انا باش نزيد حاجه ولا حاجه. بعد قاعد في الحجام نتاعي اللي هو اسمه سي عادل، قاعد عاودت انا تذكرت قلت بالله انا مشيت نجيب لي توك السيد اللي كي نحلو فريجيدير نلقاو قدامنا ما كانش ما نجيش، وعندي التسجيل وكل شيء. كلمت سي شاكر قلت له سي شاكر راه كان جايب لي هذاك سي بن خليل اعطيني الكوندكتور راني ما نجيش، هو راه ناطق رسمي على روح، خلينا نبعث ناطق رسمي نتاعي يجيك. قال لي خويا ليه راهو باش يقعد وكذا، قلت له انا بالربي معك، علقت التليفون الحاجه نتاعي تو يشهد نهار اخر حتى بالقران باللي تحبوا انتم، قال لي عبسي خايف منه وانت ولا ما تمشيش وكذا، والله راهو عيب وتو يقولوا راهو هرب من المواجهه وكذا. عاودت هز التليفون قلت شاكر راني جاي، مشيت لاني حافظ كما قالت العايده عرب ولا حد شيء، وراني ما نحفظش، انتم تحفظوا وتحطوا ستيلو ورقه وتقراها واحد ما عند ربي سبحانه وتعالى، راهو جامبروفيز كما توا قاعد نحكي، يجي فما حاجات نقولهم وهذاك هو الواقع. مشيت 9 غير ربع، بما اني الحمد لله كيف عندي كلمه وبونكتويل، قالوا لي 9 غير ربع غادي، من 9 غير ربع حتى ل10 وعندهم كاميراوات في حنا بار وتفضلوا على عكس يقولوا ما كانش في غير واعي ودرا شنو. كنت مع الطفله مشيت مكياج وبعد مشيت اللوج قعدنا يجي ساعه، بديت نقرا قلت لها باش نروح، خرجت معي الطفله مشيت قالت المراه باش يروح، قالوا لي ليه استنى هاك باش تدخل، جاني سي خالد كيف ماني قاعد يحكي معايا استنى ديرون ساعتين وربع وانا غادي، معناها اي حاجه تنجم تكون خذيتها راهو بعد ساعتين وربع تتنحى المفعول نتاعها يتيح حتى علميا ولا اللي تحب انت. الحاجه انه هو السيد وقت اللي قالوا راه فما ضيف هاو جايك تلفت هو القانيين ولا شاد في سي البوصيري
اللي من المتلوي ومتربي ولد عائله واللي معظمهم هكاك ونحياهم بالمناسبه، لقاها مسيك الراجل ولد عائله ومتربي، مش معناها انا بدي ولد عائله، اما بابا رباني باش اللي يقول لي عسلامه نقول له عسلامه، اللي يقول لي كلمه اخرى نقول له كلمه اخرى، سي كوم سا يلفو معناها سافوار كيفاش تاخذ حقك. تفجعها مسيك ولا شدت في الراس، لا بالله خليه لي راني توحشته هو خاطر ما يحبش، ماذا به اقل وقت باش يقابل السعيداني، مش على المستوى يكذب لانه يقعد يحكي معايا الغدوه ما ينجمش يحكي معايا. وديما حتى قلت كي حكيت في الشخص هذا راهو معناها بالحق يستغل في جماهير النادي الافريقي. كمال البرنامج جاتني نعيمه ساسي اللي هي من حنبال، قالت لي راهو فم بالضحكه وكل شيء وطفله، راهو ما شكون حاجته بيك البر. كيفاش قالتها لي؟ في بالي معجبه انا البرة ولا حاجه باش نخرج لها، طمت قعدت نحكي كذا، بعد نسمع في صوت تاع طفله، سيد العاي تاع عبد السلام خرج لي، صدقا صوت تاع طفله مش تاع راجل. واللي يحب زاد كيف يا جماهير النادي الافريقي، راهم حتى السيد هذا يحب يخدم بكم، يحب يعمل اسم ويحب يوري روحه اللي هو هاني انا ماشي، تو فرضنا واحد باندي ولا واحد ما نعرفش شنو، يا اخي يجي يصور روحه واني ماشي للسعيداني ما وانت راجل وتحب تواجه واحد راسه راس، استناه هو يخرج وانت وقفوا، حتى يا خويا بالغدره حتى باي حاجه، اقف خويا حاجتي بيكتك واضرب عملتك انت راجل وتحب تواجه، مش بالكاميرا واحد وخرج لي و30 سكوند تايزون بابا انت، حتى تايزون ما يمكن نقعد معاه دقيقه ولا دقيقتين حتى بالفريع، شكونك انت؟ معناها عباد تخدم في مخاخها باش تخدم بك. وبالاخص سيد هيك اللي نحكي لكم عليه، انا باز ستاديست، وقت اللي جلال بن عيسى كان شاد الاستاد قبل له مليارات وغزو كوب داراب، هو يحب استاد وفي حجر جلال بن عيسى في صوب قدرتي قدر ولا كلوبيست، وكان باش يحكي على الاصل انا بابا وامي لا عندهم حبس في تاريخ ولا عندهم مشاكل في بنات بعضهم الحمد لله يا ربي معناها، واخواتي ولا اخواتي شاكين بيا ولا عندي قضايا في التحايل وسيد محكوم بالحبس وتحل فيه تحقيق من رجل اخته اللي هو تحايل عليه، معناها تحكي على الاصل وعلى الويح، وعندي نجم نخرج لك راهو نوامر القضايا نتاعك وكل شيء. بعد ذلك كله قال انه انا معناها انا كي جيت خارج قالوا لي راهو فما جماعه من النادي الافريقي، هو جاني قال لي نخرجك في كرهبتي، قلت له نخرج في كرهبتك يا اخي انا واحد مشيت لكرهبتي عندي اموري وخارج ما عندي حتى مشكل معناها، وصدقا كي جيت خارج قلت له قداش من واحد هو قال لي والله فما 30 وماشيين يكثروا، اي بابا جاكي شان انا خارج ال50 وقالوا لي حنا برا كلمه الامن وهاو جاي، استنيت الامن ميم با 5 دقائق وصدقوني صدقا لاني درا شكون لا واحد خارج فالموت تكتبها ربي مريره واحده راهو في بلاصه معينه راهي تو مكتوب. جاء الامن ما لقيت حد، مشيت لك العساس اللي قدام الباب قلت له براس سمك على راس سمك قداش من واحد جاء؟ قال لي والله يجوز من الناس. مشيت له وسلمت عليه قلت له راك ماكش راجل، ما نحكي لكم بتحب يقبلوها ما يقبلوها سي كوم سا، ومشيت على روحي زدت كرهبتي جيت خارج معنا قلت لهم خليوا انا نروح على روحي، قالوا لي سبحان الله حاجره ولا حاجه، روحت واصلوني وين واحد وقفنا حتى يحبوا يوصلوني بنزرت ما يرحم والديكم في سكره في الخارج سكره، وقفت ومشيت روحت على روحي وهم يعرفوا بارك الله فيهم، وزاد نشكر الامن اللي هما الحمد لله كان مش الامن في تونس رانا مشينا على رواحنا. وفات يا خويا وعندي تو 4 أيام وما نحبش بالحق نمس حتى حد من النادي الافريقي، وصار حتى خلاف خفيف بيني وبين سي منتصر جاني قال لي عبد السلام النادي الافريقي جمعيته ما نحبكش تحكي فيها كل شيء، وريته شنو القعبات قاعده تحكي عليا وكذا، قال لي عندك الحق. 4 أيام وعباد تسب وتلوش في نمرويا، واللي صار في الدومي فينال الكل نتاع قبل الدومي فينال اللي فات في الكوب عاود تو جمهور الوحيد في تونس معناها. اليوم مشيت للترجي وقعدت في البنك نهار ماتش الترجي وسي بي وعملت اللي ما يتعملش الكل، ما صار ما اختلاف نهارتها من غدا فما حد شيء. مشيت للنادي النجم الساحلي كيف صاب هوني صارت كلا في الموضوع مشينا على رواحنا. النادي الصفاقسي كيف وعباد بتحب ولا تكره لا ماجوريتي جمهور كلاس ومريقلين كيف جمهور السي بي وعادي يغش ونمشيو على رواحنا. يا خويا ذوما لموا رواحهم المتعصبين الكل الاغلبيه، ديما نقول راني نحب نحافظ على الرجال والشرفاء تاع النادي الافريقي، اما لازمكم تعرفوا ال4 أيام هذوما شنو الكم الهائل نتاع السبان ونتاع قله الحياه، وعباد تكلم من غادي وعباد تهبط لي في نمرويه في الباج كيما صار ديمي فينال بالضبط، وعباد ماتريكول كرهبتي هاو كرهبته وهاو درا شنو معناها بالحق معناها شيء ما يتقبلش يا اخي. هذا كله على برا تقول لي ما تمزمكش تمشي شنو النادي الافريقي ما تمس النادي الافريقي، كنتم ماكم مسيتونا جمعيتنا احنا تحكينا معكم وشنو قلت عيب انا ما عندي ما قلت حاجات على السيد هذاك بالقريه اللي عندي اوجيه مش عقده تقولوا معقد مش معقد لما النادي الافريقي حتى فريق اما تسرقنا مع عند فرق معينه كنت نجم نحكيهم وانا باش نحكيهم اليوم يا اخي. انا قلت انتم عام 92 هزتوا علينا الشامبيونات واللي تبشحوا بها واربعينيه ورباعيه ورباعيه نتاع السي بي خويا تحب ولا تكره. عام 92 هزيتوا بطوله
انتم الجمهور الوحيد في العالم اللي عايط يا بلاتشي بلاتشي يصيح فوزي يطيح لتو في وذني براس امك تيح، خذيتوا 14 ولا 15 بينالتي كصدقني ربي وزيتوا علينا البطوله اللي في اللي رابحينكم 3-1. معناها كي يقولوا موازين القوى قال الراجل كان جيتوا معناها وقتها كيب صحيح ما تخسرش معنا 3-1 معناها بعاد على بعضنا ونهارتها ضيعنا وسوء الحظ زي قول المولى كاتب هكاك. اما مرني ما قلت اللي انتم لا درا شنو انت جاي تو تحب نحط يد في يدك في يدي في يدك في يدي وقفتوا معنا انتم قبل على الفساد وانت تعيط يا فوزي تيح. اما عمركم ما سمعتوا جمهور سي عيط وترى تيح ولا جمهور ترجي خنيسي تيح ولا جمهور ليتوال سانتوس تيح ولا جزيري تيح. ما قلت لكم هكا ما قلتش يا اخوي شو بعد تهديدات باش نقتلوك خويا رانا نعاود ديالكم راهو الموت مريره واحده في ستوكهولم في اسبانيا ومن البلايص الكل يكلموا فيا من العالم. في تونس الحمد لله عندي نقولها ومش لغه الحمد لله ان شاء الله كان كتب ليش نموت نموت. في الاوروب اللي كمسعوديه ذوك مساعي يكلموا فيه شيء يضحك كانوا يخرجوا لهم كجماعه نتاع النهي على المنكر واحد يروحوا بهم كي تقول كلمه خايبه تتبجح علي انا باش تبدا منين من الاوروب خويا عندك فرنسا ايطاليا المانيا تحب تبدا تتابع على كامورا ولا كوزا نصرة باش تنجم تمسني بكل تواضع زاد. معناه هذه التهديدات والويح برا مشيو صلحوا جمعياتكم برا نمشي نشوف بالنسبه لي ما تنجمش تفرض عليا باش نحب لك جمعيتك ولا باش ما نقولش قاعد نسرد في حاجات صار جمعيتي انا ما نحبش الجمعيه ذيك ما تسالنيش. ارتيكل 22 فما عباد معناها وصلت الموت فما عباد خرجوها من ديارها واللي تمت تسبقة النادي الافريقي على خاطر عندهم حاجات واحة امورهم. يعني ما نحبش ندافع على جمعيتي عندي سوبر انا تعرف فيه لازم ندخل فيه باش ندخل فيه ندافع على جمعيتي اعملوا رجال دافع على جمعياتكم اللي عنده حاجه مع يا سيدي بالله قتلتوه السعيداني هاي اقتل والله جمهور النادي الافريقي اقتل السعيداني شنو باش تنحى 8 من التاريخ نتاعكم باش تنحى يا فوزي تيح شنو باش ينحى مات السعيداني وانتم هذاك هو امشيوا صلحوا جمعياتكم. وما عندي ما قلت كما فما طفله نعرفها واصحاب انا وياه وخيان وكل شيء تحب الافريقي ودارهم يحبوا الافريقي قالت لي فما حاسيني انا ما نفهمش بالعربي انا ما نفهمش في الكوره ما سمعتكش قلت حتى كلمه عيب فيها. شنو هو هذا؟ معناها بالحق سي فو اليوم ما واحد بالحق ولا معناها يخرج اوردو لوي خويا برا مشي يصلحوا جمعيتكم انا ما عندي حتى مشكله معاكم لكن وين باش تجي حاجه فيها مصلحه جمعيتي راني مانيش نسكت عليها مع حتى اللي تحب عليها انت. هذا فيما يخص الموضوع هذا وعادي اللي يكتب ربي راه ما عندي حتى مشكل ما استناوش مني باش نعتذر من عباد قليل التربيه تصب فيا كل يوم هذا يستحيل كي نكون حتى فما سكينه تحت رقبتي. باش نجيو الموضوع الاخر نتاع اللي سوادي زوم محضرين لي سبيتش غدوه في برنامج وبما اني الحمد لله نستبق حاجات باش نحكي فيهم اللي البرنامج هذا نتاع سي صاحبي هذا ما يعمل لي شهاده لانه حتى حد ما كان يعرفه سي فري قلت له هو يحب ياخذ فلوس مي سيتي لا فيريتي. وكان قبل ما نحكي على دوسياتي انا اول حاجه تاع مزيه غدوه كي بشوف فيديو خرج لي انت ما قلت خذيت ما عندي فلوس 500 دينار واللي هما اكثر يا خويا خذيت ما عندي 500 دينار وقلت عندك طفله تكتب في الكونتراتوات واللي عندي بيني وبينك سبونسور خرج غدوه اول حاجه تعملها كانك نظيف خرج العقد اللي بيني وبينك سبونسور نتاع انا شركه نتاعي عندي سوق شيخ ادريس وعندي موبيلير سعيداني يا خويا خرج لي انا كان عندي بينك وبيني كونترا دو سبونسورينغ باش خذيت عليهم ال 500 حتى كي يكونوا واحد كان خذيتهم ما عندكش عليهم حتى شيء راهو تسوي وما دامك مقدم برنامج تمشي تسول مع العباد تقول ما اعطيني فلوس ما تلعبناش فيها نظيف ورانا عندي برشا حاجات اخرين تخرجهم عليك في الوقت مناسب شوفوا غدوه شنو باش تعمل. بما اني نعرف شنو باش تعمل الحاجه الاولى انك باش تقول عنده شيكات وما همش خالصين خويا قبل ما ندخل السي بي مداخيلي القاره مش باش نتبجح 100,000 دينار مينيموم في تونس الحمد لله عندي اقل حاجه في تونس 30,000 دينار من سوق العباد كانت تتمالك عليا وقت اللي خذيته وقت اللي خذيت داخل في 30,000 دينار والناس كل تعرف في بنزرت والحمد لله حوانت مكريه ومريق نحط ساق على ساق لحاجتي لاني طامع في السي بي ولاني طامع في فلان باش يعطيني ولا فلتان باش يعطيني نعيش بهم لاباس والحمد لله وترونكيل خاطر على باز راني ما نجمش نكون مهبول في الحياه بالكش تقولوا وفي الفلوس راني واحد راني عمري 19 سنه ما نجحتش باك قدمت مطلب مينيتير ما تقبلتش بعد ربي جعل الاسباب مشيت دونك كي نغزر روحي وين كنت الحمد لله بكشي راني كنت ناخذ شهريه مليون ومليون ونص وانا قادر لاني باش نولي رئيس جمعيه لاني اليوم حتى كي باش نرجع انا وين في الباد جام نمشيش لفرنسا باش نعاود ناخذ شوماج راني عندي 3000 يورو شوماج ما نغزرش اي حاجه تجيني انا خالص بها جمعيتي دونك اليوم اذا كان عندي شيكات ماهيش خالص راهو على خاطر الفلوس قاعد معناها فلوسي الكل نحط فيها في جمعيتي. اذا كان باش تحكي على كراهبي اللي هما مفكوكين من الليزينغ الكراه 90% فيهم كونتراتوات عندهم 5 و6 سنين وقاعدين يخصوا ما عندهم حتى مشكل ما لقيت دي ديفيكولتي باش نخلص كان وقت اللي دخلت للسي بي واللي باش تهبطهم غدوه اللي هما زوز مرسيدسات كانوا عندي 4 بعد زوز قادوا زوز على الليزينغ
واللي هما مع كهرباء اخرى اللي نستعمل فيها في الدار يلزمهم يخلصوا 10000 دينار في الشهر، اللي انت يمكن تصوروا معيب واحد يقول تصوروا في عام. انا جو بو با مو بيرميتر باش ندور بكرهبه تسوى 250 مليون ونخلي جواراتي للشر، ما نخلصهاش ونخلص جمعيتي وجواراتي وكذا، ومالغري سا نحط في روحي انا مقصر. دونك الحمد لله يا ربي انه فما عباد تدخل جمعيه تعمل منها الكره وتولي لاباس عليه. انا كسرت روحي في السبي ونفتخر لاني قلت لك مش خاطر نحب جمعيتي بهبال، اما سي كوم سا مادام دخلت في مسؤوليه واحد والحمد لله. نهار اللي باش نخرج من جمعيتي ما يقولوش راهو مشي هاكا دخل، انا دخلت بورش وبمرسيدس ونخرج بلاش حتى شيء، ما عندي حتى مشكل. جو بريفير كو معناها لو كونترير. فما سيد اخر باش تجيبوا اللي هو حاب يتدخل نهارتها في البرنامج اللي هو اسمه سي صالح، هذا اكبر متحيل في بنزرت. ونحب يا خويا نطلب من العباد اللي باش يتفرجوا غدوه في البرنامج كريتوه، راهو انا احسبوا كلامي كله كذب، ما تتعاملوش معاه في حتى حاجه فيها فلوس. ديجا باش يجي شهر بروح حتى كي يقول لك اعطيني دينار ما تعطيش في حتى حاجه. هذا يتحايل عليا وتحكم بعام حبس باش يشري من عنده دار 200,000 دينار، اعطيته فيما يقارب 145,000 دينار، مشى جاب لي بروميس دو فونت اللي انا اعطيه 50 والدار 250، معناها طيح لي في الفلوس اللي اعطيتهم. وموضوع كبير تحكم بعام حبس في الابتدائي. بما اني ما تبعش الموضوع بالكدا كي دخلت للكوره نقولها معناها العامين الاخرانيين خرج عدم سماع الدعوه ونحترم القضاء وربي معاه وان شاء الله ربي يطلع فيها. ما نجمش نكون انا اليوم هو شي يبيع الدار نتاعو توا عنده وانا اعطيه 145 مليون 85 مليون بار فيرمون بانكير والبقيه اسبيس وما عندي شيء، معناها ما عندي ما خذيت ما عنده حد شيء. دونك اليوم شكون اللي تحايل على الاخر؟ اللي دارو مازالت عنده وماخذ فلوس، ولا اللي عطاه فلوس وقاعد يتفرج. وكان عندك حاجات اخرين باش تهبط يا خويا تفضل هنا غدوه معناها معاك، ومره ذي باش نتبعك، ما كنتش تتبع فيه البرنامج نتاعك باش نتبعك، اما راني باش نعاود واللي باش يوجعوا كلامي كل شيء. راهو ما عندي حتى مشكله مع حتى حد، عندي مشكلتي الوحيده رئيس نادي رياض بنزرتي، نحب كل ما نرقد في المخد فما شعره من الشعارات ان فيها مصلحه النادي راني باش نحارب عليها في شامبيونا في كوب في اللي تحب انت، باش نخدم لكم النادي رياض بنزرتي وجماهيره اللي يقولوا عبد السلام كيفاش ما تكلمش وكيفاش البارح واللي صار ولا ربيتر واحد. فما حروبات تتعمل في الاعلام، ما نحب يعطيوني ثقه، فما حروبات تتعمل وراء الستار، فما حروبات تتعمل في التيران. اللي حاضر في التيران البارح يعلم ربي هكا يعرف شنو اللي صار. واذا كان باش باش لكم هذا سي شندول وكل شيء، هذا انسان حتى 100 جرام حمص ما يشريهاش لجمعيته، قاعد يعمل في البار عشان نحط في فلوس جمعيته. والعباد اللي ردته راجل معناها وكذا اقدرهم، وانا واحد من الناس حسبته كاخويا ودخلته لداري وكلا ماء وملح وتوا ولا يتبجح هو بيده هاو السعيداني وهاو كذا وكذا. معناها شنو تنجم تتصور من اللي تحب انت من شخص كيف هذا هذا كيفاش تحب نقول لكم من اللي دخلت للي خرجت هو خويا وبالله ما تصورنيش لجمهور الكلوب كل يولي انا ما عاد عندي كابيتال كان جمهور الكلوب خلينا نخدم به. معناه بديت لكم ما نحكي كجمهور سي بي ولا جمهور راهم يخدموا بكم فيقوا. الحاجه الوحيده اللي بالحق يحب يتغاشش مني ولا يحب يعملها يحط ميساج مريته بحذاه ولا انسان عاد ويقول واسكو السيد ذا قال فينا كلمه عيب سبنا وماتنا فما فيه شتم، لا فيه لا شتم لا حتى شيء. وبالنسبه للمحامين نتاع النادي الافريقي واللي نظموا لي 14 نقاضي قلنا لهم 14 راني حاجه عاديه ملف بهم، زيدوا في الكلام هذا الكل اللي عملته اليوم خرجوا تلقاوش 50 60 70 باش موا كي نعمل محامين باش تخدم ولا حاجه وموا تخدم على حاجه اون فوا بور توت. وبالنسبه لحاجه اخرى قالوا عندي تسجيلات مع سليم الريح ومع درا شكون ومع نتحداكم كان عندي تسجيل واحد يا ما ولا واحد اعطاني دور ولا الله لا يخليني لحد. معناها مره برك جيت لسي سليم الريح قعدنا باش يشري يحب سي إبارة قعدنا قال لي راه احنا نجموا نعاونوكم في البلاي اوف نمشيو بلاي اوف وانتم تعاونونا ونتعاونوا بعضنا. قلت له تفضل. من غدوه جاء واحد قطري باش يشري سي إبارة هذا عطانا 150,000 دولار بشهاده سي ميركان زاري واللي هو سي فهد اليمي 150,000 دولار. قلت له لي وليت انا كلمت سليم الريح وقلت له سي سليم كيفاه تو ما تفهمنا باش تعاوننا ونعاونوكم وكذا اعطينا سوم باهي في سي إبارة وكذا باش احنا امورنا الماديه تفرهد وكذا وراني انا عندي اوفر من عند قطر ب 500,000 دولار. قال لي باهي فما حتى مشكل انت فيها. خذيت هذيك انا اللي سجلت وانا اللي بعثتها القطر وبعثتها للسيد هذا وبعثها لزوج اخرين باش طلعت من السيد اللي كان عاطيني 150,000 دولار اعطاني 150,000 دولار وحطيتهم في كونت جمعيتي الحمد لله. ولا مشيت عملت كونت باسمي بورتون المخول بيتيتر قانونيا نجم نلقى حيل نمشي نقول راهو الكونتات نتاعنا معقوله من طرف 3 4 اشخاص نحطهم في الكونت نتاعي الحمد لله ربي فما حتى دور ودخل الجمعيه حطيتهم في الكونت نتاعي
كلهم في الكونت تاع الجمعيه. ولليوم او حتى كي دخلنا 700,000 دينار كنت نجم نمشي نخلص من الليزينغ ونمشي نخلص حاجات كل حطيتهم في شهر. عطينا 3 شهر للفوت اليوم بمقاربه 450,000 دينار. معناها ما عمرني ما خممت في روحي نخمم كان في جمعيتي. وعملت حاجه اخرى معناها بالمناسبه باش نقول لكم هذا صحيح. سي مثلا سي يوسف عطاونا فيه 100,000 دولار. كلمني الوكيل نتاع اللعبه هذا قال لي راهو التراجي هذه تحب تاخذ. قلت له برد فيهم معاه مشي هو الجور فيهم معاه. قلت فهمت وقالت فهمت. كلمني قال لي راهو سي حمدي قال لك يجاني. مشيت سي حمدي للدار كلمت المانجر هذا قلت له راهو سي حمدي عطاني 250,000 دولار امنتي قبله بما يقارب معناها ما صدقش. خاطر وقت الناس كلها عملت لنا بروباغندا اللي انا معناها تعبه اموري فلوس واللي سي بي تعبه امورها فلوس وكذا. مشيت لدار سي حمدي وجيت معايا سي خالد بن سين وقلت له اعمل تصويره بعثها لواحد ونظمت الدنيا كل. كلمت يوسف قلت له كان جاك تليفون باش تمشي تصح احنا في مع كل ويعلم بها هذا يا سي حمدي احنا في دار سي حمدي وعملنا تصويره بعثناها وهذه الناس كل تعمل فيها. بعثناها القطري باش يتاكد انه احنا باش نبيعوه للتراجي. مشى خاف بعثت يوسف مع واحد اخر صح بسم مشى للتاكسيفون. في التاكسيفون خرج له الورقه بما واحده معناها بيبلينات الورقه السيد معناها ديما علاش لهم على النظرتيه باش لي كابيس باش ما يخرجوش المعلومه ولا حاجه. التاكسي البيبلينات اللي في بنزرت خرج المعلومه في فيسبوك قال راهو يوسف هاي الورقه راوت بها احنا في درسي حمدي والورقه خرجت وكذا. وانا سي نورمال نحب نلوج على اكثر سوم الجمعيتي عملتها سا بوتيتر سا سفي با في الحياه اما في الكره كل شيء يلسف فيه. وانا خرجنا قلنا له سبحان الله خير. ومن بعد كيما بعثوا التسجيل سي سليم قالوا خدم بيك وراو خذيها فلوس ما اكثر. كيما بعثوا الورقه لسي حمدي قالوا له واو عيب عليه جا لدارك وهو مشى بعد راهو وقت اللي هو في دارك هو باعها. ومن بعد كلمني مجدي تراوي وقال لي ما يجيش. قلت له خويا ما يجيش الا غالب هذا كوره يلزمني كذا وخير الناس كل شيء على الموضوع اما جي جامي في كلكو شوز باش نضر جمعيتي او كونترير. معناها اي حاجه تنجم تخرجها راهي بقدره ربي في مصلحتي راني نخدم في جمعيتي ونتحدك انت ولا غيرك ولا غيرك كان عندي حاجه مبروبروشي. الحاجه الاخيره اللي قعدت انه سوا ديزون الفلوس اللي جبتها من فرنسا كيفاش وعلاش. انا تنقل دخلت تونس قرابه 2 مليارات توانسه الاغلبيه نتاعها داخلين عبر البنك المركزي. باش يجي سي لاقام يقول هذا كان رقاص هو خاطر كونترابور لاباس مغروم كوا باش يقول كان رقاص كان نعطيهم لك سي لاقام 2 مليارات اللي جبتهم من وين تو تقعد ترقص فوق طاوله كيما في تحت الطاوله فوق طاوله حياتك الكل اللي توفى حياتك وانت باش تاخذ 2 مليارات هذوما. دونك ما نحبش نحكي على سي مختار كبير في العمر والله يهديه اللي كذب وقال كيف عبد السلام جا شرب. انا وقت كنت في جامعه في اجتماع مع جامعه تونسيه كره قدم وكان معايا وكيل لاعبين هذا سي سليم وسي وسيم كانوا حاضرين وتابعوني ومشاو معايا حتى الاستوديو معناها. وبالحق عيب انكم تحبوا توريوا انه السعيداني بيه عليه وليه ويشرب مش في كامل حتى يشتر الشعب التونسي. اغلبيه صارت الشعب التونسي مش في وعيه شديدوا في السعيداني مش في كلكم واللي تحب بنا خليل واللي تحب انت كلكم تشربوا وتخرجوا وتعملوا في كل شيء وين نمشي البلاصه نلقى خيريه مش قال السعيداني مش هاو ساهر يا اخي كي انتم ما شنو عيب ما تعملوش سدوا دياركم. دونك يزينا من الريق هذا. انا موالي عندي هاني قلت يا خويا وفما ربي ما عندي مشكله مع حد نخدم في جمعيتي بعنايه. اللي يقبل الكلام يتفضل اللي ما يحبش يقبل الكلام وباش يقعد يهدد واحد. انا راني مانيش ولد المنزاسيس راني ولد الكديه اللي هي كيما الكباريه ولا اكثر شويه والحمد لله. وباللي باش تحكي معايا راني باش نحكي معاك وربي فضل لي دارنا وربي فضل لي ولاد حومتي وربي فضل لي ولاد عرشي اللي احنا سيدانيه تبارك الله معناها فما 5000 في تونس مش في الجمهوريه التونسيه. وربي فضل لي زاد اصحابي وحبايبي في فرنسا. دونك كان فما حاجه بالسير يموت شهيد انا يعملوا لي صنبه في بنزرت ما عندي حتى مشكل. المهم اني كي نرقد في المخده راني مندافع على جمعيتي وما نعتذرش لواحد قليل التربه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.